Milo, Milo, الأرنب Milo, أرنب مخلص وفي. Milo, Milo, تعرفنا Milo, جميل حلو ذكي, يحب الأصدقاء ويسمع الكلام, حياته جميلة على مدى الأيام, فيضحك ويلعب لكنه مؤدب. مايلو هو الرفيق مايلو. مايلو مايلو تعرفون مايلو, مايلو هو الصديق. أمي بعيدة. حسناً أنا جاهزة, الآخرون بانتظاري. وداعاً مايلو, اعتني بأبيك جيداً. أراك لاحقاً أمي. سأكون أنا ومايلو بخير ما دمنا معاً هنا, أليس كذلك؟ بلى, وسنذهب إلى المتنزه للتسلية. رائع مايلو, استمتع بوقتك. كان هذا مسلياً أبي. بالتأكيد يا بني, المتنزهات هي الأروع. لابد أنها أمي. لقد ركبت العجلة الحديدية وبعد ذلك قطار الأشباح وأكلت الفشار وحلوى شعر البنات. حسناً أمي, أحبك. تفضل أبي. مرحباً فانيسا. أجل أجل, نحن بخير. لا, لم يكن مزدحماً. أجل, إنه يتصرف بأدب. اشتقت لك من صميم قلبي, نراك قريباً. والآن مايلو, دعنا نجهز لأنفسنا عشاء لذيذاً. أنا وأنت ملوك سباجيتي. رائحتها لذيذة. لذيذة أبي. حسناً, أطفئ النور. أحلاماً سعيدة مايلو. أبي أبي. ماذا مايلو؟ معدتي تؤلمني. دعني أرى. لا شيء هناك مايلو. أنت متعب قليلا من هذا اليوم الحافل بالحركة. إنه شعور سيء جدا. عندما أمرض تعد لي أمي كوبا من الأعشاب. حسنا, ولكن هل ستنام بعد ذلك؟ أجل أبي. ستكون ليلة طويلة. ماذا تفعل؟ مايلو, عد الآن إلى فراشك. تفضل, اشرب الشاي. ساخن جدا, كما أن أمي تضيف إليه قطعتين من السكر. مايلو المسكين, أعتقد بأنك ستحب الأمر أكثر لو أن أمك أحضرت لك هذا الكوب من الشاي. ماجل, ستعود أمك إلى البيت غدا. أعرف, ولكن... ولكن ماذا؟ لا أستطيع العثور على منديلي. منديلك؟ مايلو, اعتقدت بأنك لا تستعمله. أجل, لكنني أحتاجه الليلة. فلنرى الآن. إنه ليس هنا. ولا هنا أيضا. ولا هناك. لا يمكنني العثور عليه. أنا لا أعرف أين هو. إذن لن أتمكن من النوم. اسمع مايلو, أمك تحب نام كل قلبها, ولكن هذه الرحلة مهمة بالنسبة لها. لكن هذا لا يعني بأن الليل سيكون قصيرا في غيابها. أتعرف, سأحضر صورة لأمك وأضعها هناك بالضبط, وهكذا ستكون إلى جانبك طيلة الليل. أجل. حسنا حسنا. منديلي, تذكرت بأنني وضعته في جيبي هذا الصباح عندما غادرت أمي. حسنا, سأذهب لإحضار الصورة. اشتقت إليك أمي. ها هي الصورة مايلو, إن أمك الآن معك. شكرا لك أبي, سأنام جيدا الآن بالتأكيد. تصبح على خير مايلو. تصبح على خير أبي, أراك قريبا أمي.